ويطلب حصري. يلا انت تستحي. انا اسولف يلا. اخي سيد اخي وصلت هاي. قاعد تصور عود؟ ايه يوسف يوزرسيف من تلك التي تناديني باسم العبراني يوسف. هذا يوسف. سبحان رب الذي جعلك عزيزا لمصر وسيدها. سبحان رب الذي جاء بك من كنعان بعد أن كنت راعي غنم وجعلك سيدا وأمينا لمخازن مصر. أنا من اليوم وصاعدا لا أعبد آمون، سأعبد رب يوسف. لا أريد آمون، أأتي وأرقص أمامك وأقدم الهدايا والنذور، ورب يوسف أقوى منك وأجل وأعز. سبحان رب الذي أعز ونصر عبده على كهنة معبد آمون. يوسف هذا يوسف. كمل يوسف ألا تراني في هذه الحالة؟ هاي كريم ماما. كيني ماما. هل رأيت يوسف؟ أنا سأبقى هنا أنتظره كل يوم، فأنا حياتي هي الانتظار. سأنتظره هنا كل يوم. احسنت بارك الله فيك.